Donc حنا دروك شي غادي نقارعوا هاد الانتخابات. حنا ما خاصنا لا دراهم، ما خاصنا توكلني، ما خاصنا تشربنا، خلونا غير الامان. ادو كيما تبغوا يدو، الله يعاونهم، خلونا رانا غاية، la jeunesse قسما بربي لا راهي غاية. حنا رانا فرحانين اللي فات بوتفليقه، وحنا ما عشناش العشريه السوداء هذيك تاع التسعينات، وما باغينها تعاود في البلاد. ان شاء الله تقعد الامن والاستقرار في البلاد. الحمد لله اللي فات في نزاهة، والحمد لله اللي فات على خير، والشعب هو اللي يقرر، الصندوق هو اللي. انا نتمنى ان شاء الله الرئيس تاعنا ان شاء الله ربي يشافيه ويطول له عمره. Parce que avec 15000 دينار في الشهر نعطيها لبوتفليقه، اقسم بالله ما غادي ياكل بها ولا يشرب بها. Le SMIC en principe يكون exact في l'Algérie 3 ملايين العازب، واللي عندها مراد دير له 4 ملايين في الشهر. الحمد لله على هذا النهار اللي مبروك علينا وعلى الشعب الجزائري برمته، والشعب بين الحدث تاعو. رانا في عيد، رانا فرحانين بعبد العزيز بوتفليقه، والشعب كامل راهو فرحان. انا راني في وهران من الجزائر، البارح طلعت راني في وهران، الحمد. هذه تاع اللي باغي تعطوا المليون للمراة اللي باغية تطلق وعندها دراري تعطوها مليون، ديروا مليون و500 للمراة اللي باغية تتزوج، encouragez شبيبة باش تتزوج، ماشي باش دير لها مليون باش تزيد تطلق وتطلق الرجال بعد نولوا كاع ما كان والو. بوتفليقه وتحية بوتفليقه، ونطلبوا له الشفاء العاجل. تحية بوتفليقه، نموتوا عليك حنا les Algériens كاع، نموتوا عليك surtout وهرنا. بابا vote على بوتفليقه. وانت يا فوتيتي ولا ما فوتيتيش؟ فوتيت. على من فوتيتي انت؟ على بوتفليقه. تبغيتي تحبي بوتفليقه؟ وشكون هو بوتفليقه؟ رئيس الجزائر. رئيس الجزائر لهنا.